وعدتني تبقى تحبني، وعدتني ما تنساني، حلفت لي بأغلى شي عندك ما يجي يوم وغيري ياخذ مكاني. عايشتني بأحلام حلوة وصورت لي مستقبل مليان حب وتفاؤل وسعادة. قلت لي ما حد يقدر يبعدني عنك وأظل وياك للموت، لا تخاف من شي ما طول أنا وياك، ما دام أنا عايش ما حد يقدر يقهرك ويزعلك. مو هذا كلامك؟ شو كل الدنيا قهرتني وانت ماكو، وما حد بعدك عني، انت اللي بعدت من نفسك. ما كنت قبلك ضعيف، بس دخولك لحياتي خلالي نقطة ضعف. ما كنت محتاج أحد وانت علمتني أحتاجك وما ألقاك. علمتني أنام وأنا أتذكر وعودك وكلامك واختمها بدمعة عيوني بعد ما كنت أنام على صوتك. تدري شي؟ أصعب لحظة يمر بيها الإنسان من يكره نفسه بسبب شخص، وأنا كرهت نفسي بسببك. أصعب لحظة من تأمن بإنسان وتقول اختياري صح وما راح انجرح مثل الباقين، وتنطي كل مشاعرك إله وأنت مغمض وبدون مقابل، وبعدين تكتشف نفسك أنت مجرد لعبة بيده، نزوة، دول النسيان، تقضية وقت، إحساس فترة ينتهي ويختفي من حياتك. صحيح تندمت، بس خسرت؟ لا، أنت خسرت إنسان كان صادق وياك، وراح يجي يوم وتلقى اللي يشبهك وتحس بنفس إحساسي ولو أنت ما عندك إحساس. لا تفرح، ما ميت بدونك ولا مقهور. أعرف أكتب مشاعري وأقدر أحسسك أني أسعد إنسان بهالدنيا حتى لو من داخلي مكسور. لا تفرح، بعدني بخير.